السلام عليكم. واحد النهار كنت جالس ما بيا ما عليا حتى جاني التليفون، جاوبت لقيت واحد الصديق من الاصدقاء المقربين قال لي واش تبغي واحد القطة زوينة تعجبك نجيبها لك. قلت له جيبها. فين لقاها؟ لقاها في واحد القهوة عند مول القهوة اللي كيتقهوى عنده. قال له ودي هاد القطة هادي عجبتني ولكن ما تصلحليش نديها للدار. قال له كاين اللي غادي تصلح له، وهو يعيط لي. فاش عيط لي قلت له جيبها. فاش جابها لي هي هادي. وهاد القطة هادي اكيد انها كانت عند اما واحد المراة او بنت، لانها فاش جات كانت فيها ريحه العطر ديال النساء. المهم انا من محبي القطط، عندي جوج قطوط في الدار، وجاب لي هادي حتى هي زدتها، راها كتعيش معايا في الحانوت، كتاكل غير المخيره في الحانوت. هادشي اللي بغيت نقول لمولات القطة، الا كانت كتبكي عليها او بقى فيها الحال، بغيت نقول لها بانها ما ضربتها لا طوموبيل، ما كلاوها كلاب، ما مشرده، ما حتى شي حاجة من هادشي، راها كتعيش بسلام. وسميتها واحد السمية ما نعرف واش كانت عندها سميه ولا ما عندهاش، المهم راني سميتها ساره. ساره ساره شكل الناس. المهم راني كنخبر مولاتك الاولى باش تشوفك وتطمئن عليك. المهم هادشي اللي كاين، ما تقلقيش عليها، واخا ربما ما عمرك تلقايها. وهاد القطة هادي كانت في ويسلان مكناس، ودابا راها كتعيش حدا ويسلان مكناس. ياك ما بغيتي تفطري؟ ها كملي على نعاسك.